أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا شافي الأمراض، يا أحد يا صمد يا الله، يا حل المشكلات، يا عفو يا غفور يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا لطيف يا خبير يا الله، يا حل المشكلات، يا تواب يا أواب يا الله، يا حل المشكلات، يا مفتح الأبواب يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا مفرج يا ناصر يا الله، يا حل المشكلات، يا طهور يا شكور يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا منعم يا مفضل يا الله، يا حل المشكلات، يا قاضي الحاجات يا الله، يا حل المشكلات، يا طالب يا غالب يا الله، يا حل المشكلات، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك عدل في قضاءك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك
أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. يا رحمن يا شافي الأمراض، يا أحد يا صمد يا الله، يا حل المشكلات، يا عفو يا غفور يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا لطيف يا خبير يا الله، يا حل المشكلات، يا تواب يا أواب يا الله، يا حل المشكلات، يا مفتح الأبواب يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا مفرج يا ناصر يا الله، يا حل المشكلات، يا طهور يا شكور يا الله، يا حل المشكلات، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا منعم يا مفضل يا الله، يا حل المشكلات، يا قاضي الحاجات يا الله، يا حل المشكلات، يا طالب يا غالب يا الله، يا حل المشكلات، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك، ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك
أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.